እዚህ ደሳለት ከቦ ሚዲያዩ ለታውተስተ መደብና ሕጂ ጀሚርሎ ክሳብ ፍጻመ መደብና ምሳናኹምኩም ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድመኩም። ደሳለት ከቦ ሚድያ ናትኩም መረጃ صعب صعب صعبني صعب صعب صعبني كلاي صعب كبرانن دسالت كبو ميديا ناتكم رجا شير لايك سبسكرايب ولا كم حزبي ولا كم حبرتسب ولا كم هاجر ندحريقاكو تتصاوت قعسو اغر طرا يكون زطفونا اب سبورت نزارب سلازلنا اما اوصا هاجر زترف ايرتراوي اثليت مقصر يبولون تقرارا ما بشكلتا مقصر يبولون ناي كالا عينت سبورت مقصر يبولون سلازي كل زي انتايو سلامنتاي لنا خنا حتى زلنا ز حدش فصامه سلازي كونه ستملصقا نصور مسلنا سلازي كونتات قعسو اغر ايرتراخ ما حيش اندحر كوينو حافشاوي كونتات نايتي او هاجرنا زلو كونتات كاخ ما حيش كخيل الله بين قعسو اغري كم حنت دسيت بقيلو كحدر بصبوك تشبشب ايكلني قدم بشكلتا بينو خير ايكلني كلنا يا هاجرنا تقدم بالنا استقسنا يو بوليتيكاوي قطباوي محبراوي خلطات انت دا تعري شعور سبورتاوي يعني هاجرنا بخلت اغروم رغيصوم اب نفس وقف ودر تمتتتصاتفهم ناب هاجروم كملسو زخولو سلازي اب كندي كم ناي بيمبوري مش زستقاصل حوي خنطف نفتن بخلتيو انفت مالته سلمنتايو خمسه عينت فصامتات زخصت زلو لك حاسيبكا ابسور مسرتو ابسور ابتاقول عناي تحوي فوسي مفتار زحيش مسلني حجي شوعته تصاوت هاجراوي تغانتا ايرترا طفيوم نبلالنا نالبات اقد صليحنا خنزاربو لينا تصلوا يلنا زلنا دحر حجي نايشتا هاجر تصاوتي كمروص عدلالو دو زو خنزاراربو لينا كن كمر استسي تصاوت هاجراوي تغانتا ايرترا طفيوم لكا كم حدا عبي غداي كتزاربلو نبعلو تهلو كونتات ندحركم له انتاي لا تصبمو زوم تصاوت زياتهم مثل نايتي اوشتا هاجرنا زلو كونتات قعسو اغري ايرترايوم سلازي نزحش عدل نزحش مصاي كتموتقا نبوري ناي مساح ساعتنا سلازا اخرنا كلنا تتصاوتي نبناي ممغبي بوتانا عبرحنا توم حموش تتصاوتي بغنزبهم كنغبو سلازي قنيو شعون بغنزبهم دس بولو مغبازو احنا كن كابت بغانتا تداليز مصا غنزبينا كنغب قنينا ولاون نتمغبن تصلانا يو غنزب سلازي بلنا كالا امراضي نبره ناب ايرترا نملسو معال تقدر سلازي نبره توم كاب سفرالي هاجرات اوروبا زمصو دق غانتانا سفرالي ناشتو هياباتنا عند تمارينا نبيتسبون كلهم يلو خنا نبر اذا قال كنا حسب جبرنا نبار كابزي جم حدا خاباتهم نباي قريب سلطات ناي سدرا بيتو كاي نجمر مسدرو ابسدات يزنبر سفرالي ناي حرس سلطات يرينمو كما مرقتنا عبا حو ناي على تلدف اشتحفتو زع مسألة مساط سلطات يرين زي عدي يا إذا من أسي يندابلن كلهم سدلو موبايلو على لين أنا بحسبنا بتاع قد كواس دراي تمليسي مسدرو كوالا درجم متى أبكينا تقرأي مساعد توي دهايزت في أمن إسي حوي مستي موبايل مسحفتو تحاوي فوزنا ورحو أمساسي لي لك حقوس بيهوت انتني خاطر أيوب
سيدتات مرأي يغسلين نتي أبو تدرنا علميون ودعي ولاديون مستبار لا تخليل مكينة عند مرحين تسأل سيد ولاديون عم مزازنكم حجون قبل بيك أن إيدي وحكان كل سمع عندنا كاب جبو 500 يورو تيو نبحبو يكتب اللي خا إلو جذب قصر مسرع أخوه إنه هندبت كاب بحر حسابات البرامج أو حنقولي حسابات كم شنو جمع كميد أخلتنا دك حد هاجر النبابرانها أسماين من يخير أبزي بوتوس لبزلو نسون بيت سبو جذب كمرة علو المكاني قالوا عن خالد سدراي تحيزي إزاتو مسخايت نحكيت أفعالي كسبتي مبقاس قرب بالكور كله كحسب اللغة جزي 5 اللي نتردي توم كاب استفلا لي عقرات زمس استفلا لي زغن نزلهم إرتاويان دك غانتانا مسانا بزو حركة ما ينور كاب صوتان من وصاي زغونه غزي امرق سي كلاسون كوينون بتليفون مسدرهم كعلو يوم دول توم بيتراز مسانا تصوت غنا بحبارينا نحل زبزحنا ابطات من نابرو زلو ولدنا من ساتنا سدزينا نزان اشتعد لتقيمنا عبد السفيع عالم نسمع بلاك من سات عالم كرعبي كابتا عباي بيت مأسر خوينا زلعتنا نحد من بعد مبارك من زي مرضنا ناي مهدام مدباينا لكن لك قمتم كاب هاجر زمان سولك غانتنا حقوس يلنا ገንዘብ የለና ነፃነቱ ወሊባና ሰላም ነው ሰላም ሓደ ካብቲ ክሳራ ናይ ዝሓለፈ ክንደይ ዓመታት ናይ ሃገራዊ አገልግሎት ኣብ ጽርግያ ተደርበየ ሃገራዊ አገልግሎት 12 ክፍል ወዲኻ ሓለፍካን ወይ ናብ ኮሌጃት መቶ ዕድል ኣይረኸብካን ተባሂሉ ወላዲ ናይ ማሞስ መደባደእተና ኣይሰርሐን ናብ ሰራዊት መኻድዊና ይነበረን ብዓሰርተታት ኣይሻሓት ኣብ ንስ ወከፍ ዓመት ዳርጋ ዞርሞ ተረፈ መንእሰይ ውሕዳ ኮነ usually are the village assemblies which were traditional. These are linked to the front by a permanent representative. Later, cooperation developed. We strongly maintain that our struggle will establish in Eritrea a society in which all the Eritrean must get equal opportunity in the struggle, and the building of a modern economic system, and also the distribution of the national income equally amongst all the members of the population. In short, we'll transform the Eritrean masses from their present state of a people in themselves to that of a people for themselves. That we follow the mass line in our struggle is indispensable to the success of the revolution and the defeat of the enemy. This line has been tested in all wars of national liberation as the only way to success, as the only correct method of national salvation we can ever envisage. عبرائينا كاب حجو وحسنتات كنا سرتها لنا قنصب يبلنا كنبل كلنا حدا ديمقراسي قدمي املا ايرترا اوشت او هيوتنا نفس وقف ودب كنقص تقلالو ناي حد جزءات قدمي املا ايرترا اوشت او هيوتنا نفس وقف ودب كسرح تقلالو اذا طرحوا الاخلا يكونن ناسا ايرتراوي بحتاوي زينا كهلونا له ميزان حلو خلمتا ناسا إرتراو هزباو محبرات كهلونا له كاب حج ميزان كحلو كخلمتا ناي حج دزعاتا ونحل ما إرترا عبرائينا كاب حج وحسنتات كهنا سرتها لنا قنصب يبلنا كنبل كلنا حدا ديمقراسي قدمي أملا إرترا اوشت او هيوتنا نفس وقف ودب كنقص تقلالو
ናይ ሕጊ ግዝኣት ቅድሚ ኣብ መላእ ኤርትራ ኣብ ውሽጣዊ ህይወት ናይ ነፍሲ ወከፍ ውድብ ክሰርሕ ክኽእል ኣለዎ እዚ ጥራሕ እኹል ኣይኮነን ናፃ ኤርትራዊ ብሕታዊ ዜና ክህልወና ኣለዎ ሚዛን ክሕሉ ክኽእል መታ ናፃ ኤርትራዊ ህዝባዊ ማሕበራት ክህልወና ኣለዎ ካብ ሕጂ ሚዛን ክሕሉ ክኽእል መታ ናይ ሕጊ ግዝኣት